خياتي العزاز، صباح الخير والربح، صبحكم ربي بانوار النبي عليه الصلاة والسلام. روتين يوم الجمعة ان شاء الله كيما كامل les familles algériennes. بديتو هنايا رايحة ندير طعيمه باللحم. voilà هنايا راني نقلي في البصل ديالي مع اللحم وشوية حميصه. درت هنايا deux morceaux de viande هكذايا. voilà لازم يتقلاو مليح. انا نحب نقلي très très bien البصل تاعي مع اللحم، ونحب دائما ندير الحميصه تتقلى معاهم حتى نشم هذيك الريحة تاع اللحم يتقلى ويتجمر تما باش نبدا نضيف الحوايج الاخرين. voilà mais لازم تنشم هذيك الريحة voilà تاع اللحم يتقلى. voilà وهنايا الخضرة ديالي اللي راح ناكومبانيها غسلتها très très bien، رايحة نزيد معاها شوية خرشف عربي ونكملوا après. وهنايا رايحة نحط la quantité تاع الطعام اللي رايحة نديرها. voilà ومن بعد نغسلو كي العادة ونديرو يفور ان شاء الله. voilà انا ندير هاد la quantité برك تكفيني، تجيني جفينه هكذايا، جفينه صغيرة تكفيني قسمه نفطرو، وبالك يقعد لي شوية نكملوه في العشاء ولا. mais انا généralement ندير هاد la quantité bien مليحة. وهنايا وجدت flan goût banane ودرت له هكذايا des tranches تاع ال banane. كنت ناوية ندير هاد زوج هاد les verrines نعمرهم، finalement ما كفاتنيش درت هاد زوج heureusement عندي كيفي درتهم comme تحلية l'après-midi ولا la soirée ولا كيما حبينا. كيفي j'ai préféré ندير flan comme mon mari يموت عليه surtout ال goût تاع ال banane. كيفي درت voilà le flan وبغيت ندخلو فريجيدير باش يجمد ويشد روحو. العادة un jus pressé le chaud comme عندنا les fruits الله يبارك، les fruits saison راهم حاضرين وراهم disponibles. كيفي pourquoi pas ما نديروش les jus في الدار خير من نشرو من برا. تما درت un cocktail هنايا باش نفطرو به ان شاء الله. وهنايا كمل الطعام ديالي، راني هنايا ندير له ليدام ديالو. انا je préfère نستعمل الزبدة هادية تاع ريشلي بزاف هايلة. voilà نستعملها هنايا في ليدام ولا التسماق كما يقولوا تاع الطعام ديالي. وهذا هو خياتي فطورنا لنهار الجمعة. جمعه مباركة خياتي encore une fois، تفطروا بالصحة والهنا ان شاء الله. وما تنساوش خياتي الذكر والدعاء يوم الجمعة مستجاب. قراءة سورة الكهف تنور لكم اسبوع، ربي قال ما بين الجمعتين تسمى اسبوع باذن الله وانتم منورين، وباذن الله حاجة ما تقيسكم خياتي. j'espère تفطروا بالصحة والهنا. نخليكم خياتي تفطروا وحنا تاني نفطروا، نتلاقاو في مائدة تاع جمعة واحدة أخرى إن شاء الله. تهلاو في رواحكم، je vous aime. كتحليه ولا عفسه نسقهوا بها مع العشية. درت بسبوسه درتها ب goût fraise. voilà وهنايا دهنت سنيوه ديالي ب agent de agent de démoulage. voilà هنايا كنت درت فيها 3 حبات بيض، قرصة ملح، واحد زوج مغارف صغار la vanille، un extrait تاع en poudre تاع la fraise، درت فيها 3/4 كاس زيت، ودرت فيها نص كاس حليب، و aussi درت فيها كاس سكر وزوج كيسان سميد moyen ولا رطبه كيما تحبوا. voilà و sachet ونص خمارة الحلوى. نعاود لكم، درت فيها هنايا درت فيها 3 حبات بيض، قرصة ملح، زوج مغارف صغار la vanille، l'extrait تاع l'extrait en poudre تاع la fraise، درت فيها كاس سكر، 3/4 تاع كاس زيت، نص كاس حليب، ودرت فيها sachet ونص خمارة الحلوى، ودرت فيها زوج كيسان ولا زوج كيلات اللي كيلتو بيهم تاع سميد رطب ولا moyen، la semoule moyenne ولا رطبه. و voilà ونحطوها في سنيوه على درجه حرارة 180 لمدة بين 20 حتى 25 دقيقة. la cuisinière تكونوا شعلتوها déjà تسخن شوية، ومن بعد ديروا. البسبوسه ديالكم ونتلاقاو كي طيب. ليك هنايا البسبوسه تاعنا هدا وين خرجت، خفيفة ريشه وحميمره الله الله. سقيتها بالشربات تاعها اللي كنت وجدتها. Voilà انا حمرت لي bien من الطرف من هنايا الفوقه aussi حمرت. Voilà طابت très très bien، طابت الله الله. درت لها هكا شوية تزيين بال topping تاع la fraise، parce que درت لها le goût تاع la fraise، شوية لوز شوية noix de cajou. Voilà un déco هكا قسمتها des tranches، des morceaux triangulaires. J'espère تكون عجبتكم. خرجت top vraiment، خفيفة خفيفة بالبزاف. J'espère تسيو الوصفة. Voilà و le goût نتوما تحكموا فيه، تحبوا ديروا n'importe goût. دوكا surtout مع هاد la saison اللي فيها المندارين تشينا القارص، تقدروا ديروها goût citron مع الشربات. تسيو ديروا تعصروا حبه قارص ولا حبه تشينا، ديروها مع le sirop اللي تكونوا طيبوا فيه، تجي top top بالبزاف. والداخل ديروا لها مبشور citron ولا orange تاني، تجي بزاف بزاف بنينه خياتي. Voilà كانت هذه هي البسبوسه تاعنا لنهار اليوم. بيسألوا عن اللي صار، أنت فوت لعنده واتفقوا بيناتكم على اللي بدكم تقولوه لحتى مش كل حدا منكم موجود. يا ريت فيك تفوتيني لعندها، بس كيف؟ عندي فكرة، انبسط كثير بس شوفك. أنا مش عارف كيف بدي أتشكرك. يا ريت تفهمني أكثر من هيك. جربها بس please ما تفتح الباب، أنا بس دقلك تطلع برا. طيب عمر، شو كنت عم تعمل هونيك؟ أنا ما بعرف، بس أنا عم بسألك كيف اشتغلت بهيدا الشغل، كيف؟ ماما أنا لو شفت تاع la journée وتاع الروتين تاعنا، وكيما العادة والعوايد وكيما عودتكم كريمة، كي نكمل كامل شغلي نتهلا في روحي، تدويشه، brushing، un peu de maquillage، ومن بعد نجي نوريكم partager معكم واش نلبس. راح نلبس هاد الخطرة هاد l'ensemble هذا تاع فيزو جاي هكا، بالعنبرات بالغوج، فيزو voilà noir بال rouge، وهذايا le pull تاعو اللي تاع هاد la saison يتسمى تاع البرد شوية، راهو avec manches، يتسمى لازم نلبسو حاجة شوية خشينه في هاد la période. Voilà وهذا le haut تاعو جاي فيه هكايا des fermetures rouge بال noir aussi، des fermetures هكذايا يتغلقوا شابين هكذا. Voilà وهنايا جاية كيما هكذايا في هاد l'impression كيما يقولوا une tenue بزاف شابه وخشينه شوية، توالم هاد la période تاع اللي فيها شوية البرودة.